لا يجتمع البر مع الشقاء أبدا. تبى تسعد في حياتك؟ الوالدة، عليك بالوالدة، والله ما تشقى والله. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. ينتشر عند الكثير أن فرعون أجل الله له عقابه بسبب بره للوالدة. كيف؟ هذا كلام غير صحيح. لا يجتمع البر مع الشقاء. البار ليس جبارا، لا يتكبر على الناس. ولم يجعلني جبارا شقيا. لذلك ابن عباس يقول: لا أعلم عملا أقرب إلى الله من بر الوالدة. الشقاء ابتعد عنك، تعيش صح في حياة كريمة جدا. واسألوا البارين بأمهاتهم.